السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين اساس ثقة، محبين قناة اساس ثقة. كما عودناكم دائما بجديد، اليوم جبنا لكم هذه ال chambre اللي خرجت روعه الله يبارك. خرجت حاجة finition لاباس بها الله يبارك. هايكم خوتي ضربوا عليها لمحه اللي خدمناها في quatre portes وسميناها diamant noir. هذه هي diamant noir، خدمناها في quatre portes. خاوتي واش نقول لكم، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 50، درنا فيها quatre portes. نبدا نشرح لكم بسم الله بالباب الاولى. هاي الباب الاولى خاوتنا بسم الله، اللي درنا فيها ثلاثة les étagères. كي نقولوا ثلاثة les étagères نقولوا اربع طبقات، واحد زوج ثلاثة أربعة. اللي تفت خيرك يلا نعاودو نقولو la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها اللي درناها عريضة بزاف وتلفت خيرك يلا لداخل. هاي خاوتي تبعونا تشوفوا، هنا درنا طاجيرة وهنا تجي التراك تاعك و la finition bien propre نقية من برا ومن الداخل. نزيدو نروحو للباب الرابعة. هاي لكم خاوتنا كذا ومثليه، درنا فيها ثلاثة les étagères. يسمى كي نقولو ثلاثة les étagères نقولو خمس طبقات، أربع طبقات استغفر الله. يلا واحد زوج ثلاثة أربعة. اللي خرجت الله يبارك تلفت خيرك يلا. درنا لها زوج بيبان à panneaux، هنا خدمناها ب design يخرج في le lit ويخرج في la coiffeuse ويخرج في table de nuit. هنا درنا لها زوج بيبان panneaux وزوج بيبان زجاج في ال noir اللي خرجت الله يبارك. نزيدو نروحو لل banc تاعها. هاوليكم خاوتنا خدمنا له l'encadrement تاعو كاع bois rouge، finition وحده و design واحد. واش تشوف في la garde-robe تشوف في le lit تاعها. Le lit تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90، وكي نحسمو من table de nuit ل table de nuit نلقاوه 2 متر 70. وهذه ال chambre خاوتنا خدمناها بلا les boutons، خدمناها هكذا خاوتنا. تبعوني نوريكم. هنا ال poignée درناه بال bois. هاكم خاوتنا ال tiroir كيفاش يتفتح، design على حساب la garde-robe وعلى حساب le lit وعلى حساب la coiffeuse. ال tiroir تاعها bien propre bien fini، خدمناها simple et bon. خاوتي نروحو la coiffeuse تاعها ثاني اللي خرجت تحفة. هاي ليكم خاوتنا رايحة كاع في ال simple. درنا لها هنا porte ouvrante، هنا درنا لها ثاني tiroir toujours هي تركيه. خاوتي والمفاجأة في هذه ال chambre في la coiffeuse تاعها درنا لها هنا coffre maquillage. كاين صوالح يتخباو داخل la valeur ولا ها ما يبان والو، و la finition toujours تبقى على حساب la garde-robe. وخاوتي خواتاتي زدنا حنا على حساب الطلبيه تاعكم، طلبتوا منا بزاف ال coffre maquillage، حنا زدنا خدمنا لكم هنا coffre maquillage. ها لكم خاوتنا اللي خرجت simple et bon و toujours finition وحده. خاوتي خواتاتي نقول لكم على الساعة تاع هذه ال chambre درناها ب 14 800 مع النقل والتركيب على 48 ولاية. و toujours حنايا ال pack المشاهدين تاعنا يعرفوه ونزيد نعرفوكم به. هذا ال pack حنا دايرينو promotion les clients تاعنا والمشاهدين تاعنا. واش دايرين فيه خاوتنا؟ دايرين فيه matelas D 30 la garantie تاعها 12 سنة، درنا له sommier coffré كاع bois، porte-manteau تاع l'importation، زوج مخايد مسند. وبوف تاع ريش، au lieu تاني تخلصوا ب 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدي ب 3 مليون برك. خاوتنا واش نقول لكم؟ toujours نقول لكم تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.